اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، ملء السماء وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، ولك الحمد كالذي تقول. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأقوال والأعمال، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وكلمة الحق في الغضب والرضا، والقصد في الفقر والغنى، ونسألك اللهم نعيما لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع. اللهم اجعلنا أغنى خلقك بك وأفقر عبادك إليك، وهب لنا غنى لا يطغينا، وصحة لا تلهينا، وأغننا اللهم بفضلك عمن أغنيته عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك عيشا قارا، ورزقا دارا، وعملا بارا، ونسألك عيشة رضية، وميتة سوية، ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأقوال والأعمال والأهواء والأدواء، يا سميع الدعاء. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة، ووفقه وولي عهده إلى ما فيه خير البلاد والعباد. إلهنا عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك، سبحانك وبحمدك لا يخلف وعدك ولا يهزم جندك، سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت. نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، وأنت القائل ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. اللهم فيا رحمن يا رحيم ارحمنا، ويا غفور اغفر لنا.
لنا، ويا لطيف الطف بنا، ويا رزاق ارزقنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ مقدسات المسلمين، اللهم احفظ المسجد الأقصى من عدوان المعتدين ومن كيد الكائدين. اللهم أصلح شبابنا وفتياتنا ونساءنا، وانصر جنودنا المرابطين على ثغورنا وحدودنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم لك الحمد أن بلغتنا نصف شهرنا، فاللهم بلغنا تمامه يا ذا الجلال والإكرام، وأكرمنا بقيام ليلة القدر يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. اللهم كما نصرت أولياءك يوم بدر يوم الفرقان، فانصرهم في كل زمان ومكان يا رب العالمين. وصل اللهم وبارك على سيد الأولين والآخرين ورحمة الله للعالمين، نبينا وسيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين الأنصار منهم والمهاجرين، وعن الطاهرات أمهات المؤمنين، وسلم تسليما كثيرا.